باكك. قاعد فيها. ايه قاعد فيها؟ ما حتنزل؟ هلا بدك تنزل. هذا بفضل، بدي بدل الدالوب، بدي بدل الدالوب، بدي الدالوب. شو الدالوب؟ هذا بدي الدالوب، برجع لك اياه بعد يومين. اعوذ بالله. ليه؟ تاكسي بدي امشي. ايه ماشي. حنركب لك تبع الفوكس. ما بدي ترجع لي اياه. حنركب لك تبع الفوكس. لا يا خيي بترجع. طول عمرك يا حبيب قلبي. وين بس يا خيي اعوذ بالله، ما بصير يا خيي. بس اشيل له الطاسه ناولني المفك. ليش يا خيي؟ عندك مفك سيارة؟ فك شو؟ مفك بس نقيم الطاسه. مشان شو يعني؟ مشان شيل الدالوب، مشان لك ليش بدك تشيل الدالوب ولا خيي شو؟ مشان نركب لك تبع الفوكس. شو تعمل؟ ركب دولاب الفوكس لهي. ليه؟ لانه طلع اوامر خصوصي انه المرسيدس يحط عليها دولاب فوكس. يا خيي هذا شيء مش معقول. ليه؟ تقول خليني في الافضل. لا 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 خليك خليك، اهلا وسهلا فيك. خليك شوي. طيب ليك لك شغله. فك له اياها اصبح هو ماشي. انتوا اياه، قوم انتوا اياه احسن ما اكسر لك اياها. طب فك له وحده، خلينا نفك وحده بس. ايه من العفريت من هون، يلا لشار. عيونك حاكينا، لولا عيونك ما جينا، دخل عيونك حاكينا، لولا عيونك ما جينا، لا تزعل منا وتحتد، دخلك اوعى تجافينا، ويلي ويلي ويلي. لا تزعل يا ابن الناس، يا الكلك رقة واحساس، لا تزعل يا ابن الناس، يا الكلك رقة واحساس، هالبرنامج بالاساس ضحكة وبسمة بيعطينا، لا تزعل منا وتحتد، دخلك اوعى تجافينا، ويلي ويلي ويلي. دخل عيونك حاكينا، لولا عيونك ما جينا، دخل عيونك حاكينا، لولا عيونك ما جينا، لا تزعل منا وتحتد، دخلك اوعى تجافينا، ويلي ويلي ويلي. بس بدنا نحط اما هذا الاطار او هذا الاطار، شوف لي انه عزقاتهم امكن مشان تفك الثاني. خلص مشان الماركة. بس واحد بدي فك اطار واحد. ليه بدك تفكه؟ مضطرين عليه، انت عليك ترجعي تاخذي سيارتك مثل ما هي. لا لا ما تفكه، لحظة لحظة. طب بنركب لك اطار جديد. ما في، ما تفكه. نحن مضطرين على هذا القياس. ما تفكه يي. نحن مضطرين على هذا القياس. لحظة لك وعيك يي. انقرفت العزقة. طب ليش ايدك قاسية انت عليه هون؟ فك الثاني. فك الثاني هدلاك. ثاني؟ ايه. شايف شو ضرب يعني؟ خلص صار صار مش الحال. دقيقة دقيقة. ما في ما تفكه. طيب عرفتي وين الكاميرا؟ ما بدي. حزرية مشان ما نفك. حزرية مشان ما نفكه. ايوه تلفزيون. حزري بقى. طب احزري وين الكاميرا ما بنفك لك شيء. هيدا لازم. لا. ما بعرف. احزري معك، حعد للعشرة، حعد للعشرة. واحد، لا، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، حفكها، بدك تعرفي وين الكاميرا. بدي أعد للعشرة. بدي أعد للعشرة، واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ايه، ستة، سبعة، لا، ثمانية، تسعة، تسعة ونص، تسعة وثلاث أرباع عليك. وينها؟ طيب طيب يلا ركبوها. ما بعرف ركبها. يلا محبوبي بس شاوري للكاميرا. بتحييك كل الناس تدل عليك، زينة والله زينة، كاميرا.